لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تعالى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يديم الأمن والأمان والإيمان على بلادنا وبلاد المسلمين، إنه على كل شيء قدير. ونستأذنكم في دقائق معدودة للحديث عن مقصد الصيام الأعظم، بقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والمراد بذلك تحقيق التقوى، وهي امتثال الأوامر واجتناب النواهي. والصيام الحقيقي بالإضافة إلى ترك المفطرات الحسية المعلومة لدى الجميع، فإن هناك مفطرات أخرى وهي معنوية ذكرها الله عز وجل بقوله: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. فحفظ هذه الجوارح يجب على الجميع قبل الصيام وبعده، فيكون هذا أثرا من آثار الصيام أن يمسك المرء في الأذن بأن تبتعد عن سماع الحرام، وفي العين بأن تبتعد عن النظر إلى الحرام، وفي اللسان بأن يكون متحدثا بكل خير مجتنبا للغيبة والنميمة والكذب والسب والسخرية والاستهزاء وغيرها. فقد بين النبي عليه الصلاة والسلام ذلك بقوله: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. وبين السلف رضي الله تعالى عنهم بقولهم: إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك. فهذا هو المراد الحقيقي من الصيام. أقول هذا أيها الإخوة الكرام، وأحاول الربط بين هذا الموضوع وبين قول الله عز وجل في حادثة الإفك: إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. إذا تأملت أيها المسلم هذه الآية الكريمة وجدت فيها عجبا. الله عز وجل يقول: إذ تلقونه بألسنتكم. والسؤال المطروح: أين يكون التلقي؟ التلقي أيها الإخوة الكرام عن طريق الأذن. فلماذا قال الله عز وجل: إذ تلقونه بألسنتكم؟ يدل ذلك على أنه مباشرة جاء إلى اللسان ثم خرج منه مباشرة من غير أن يعرض على القلب. وهذا حال كثير منا وللأسف، أنهم حينما يسمعون خبرا من الأخبار يطيرون به ويذيعونه أمام الناس من غير أن يتثبتوا ويتأكدوا من صحته، وهل في نشره خير فينشروه أو في ذلك شر فيتوقفوا عنه. ولهذا قال الله عز وجل: وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. هذا جانب مهم. فأنتم تعلمون اتهام أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها بالفاحشة والعياذ بالله مما أثر على زوجها النبي صلى الله عليه وسلم، وأثر عليها وأثر على المؤمنين عموما. ولهذا فالمسلم يحفظ لسانه من أن يتحدث بمثل ذلك. أقول ذلك أيها الإخوة الكرام ونحن نعيش أحداثا جسام تمر بها البلاد، ولهذا فإن على الجميع أن يحفظوا ألسنتهم، وبخاصة في زمن الشائعات. إذا كان ذلك الخبر شاع ولم تكن وسائل الاتصال موجودة في ذلك الزمن، فكيف بهذا الزمن الذي أصبح الخبر فيه بدقائق بل بثواني ينتشر عن طريق هذه الأجهزة، ثم قد قيل ما قيل إن صدقا وإن كذبا، فما اعتذارك من قول إذا قيل؟
أقول ذلك أيها الإخوة الكرام وأؤكد على ما ورد في حادثة الإفك من علاج لها بقول الله عز وجل: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. ثم جاء العلاج بعد ذلك مباشرة: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. إذن المطلوب الأول الظن الطيب. ثم بعد ذلك لولا جاءوا عليه ب4 شهداء الإتيان بالبينة، وهذا هو المطلوب أيها الأخوة الكرام. ثم بعد 2 أو 3 قال الله عز وجل: ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. إذا توقف أيها المسلم، لا تنشر شيئا لم تتأكد من صحته، فليس كل خبر يذاع، وليس كل خبر صادق ينشر، وليس أيضا كل خبر صادق ينشر في كل مكان، فهناك وسائل محددة ينشر فيها وينظر هل في ذلك مصلحة أو لا. ثم ذكر الله عز وجل في آية أخرى قوله سبحانه وتعالى: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. إذن أنا وأنت والثاني والثالث لا شأن لنا بأن نتحدث بهذه الأمور، فالأمور الشرعية تحال إلى العلماء الربانيين، والأمور السياسية تحال إلى ولاة الأمر الميامين. ولهذا فنحن قد كفينا والحمد لله. عرض سريع لما يجب علينا تجاه الأحداث الجارية. أولها ما ذكرته قبل قليل: التوقف عن نشر الشائعات والتأكد من صحة الأخبار، انطلاقا من قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، وفي قراءة أخرى فتثبتوا. الأمر الثاني بعد هذا: لا تنشر أي شيء حول هذه الأحداث، ولا تصور ولا ترسل ولا تعيد تغريدات المغرضين في هذه الأجهزة، فإذا كان اللسان مطلوب حفظه في مثل هذه الأيام، فكذلك البنان ما تكتبه انتبه، وما يعاد تغريده أشد شرا. فلهذا المسلم يحفظ لسانه ويحفظ بنانه. الأمر الثالث رد الأمور الشرعية إلى أهلها وذكرته. الأمر الرابع: قد يسأل سائل: ماذا أصنع؟ اشتغل بما يعنيك ودع ما لا يعنيك، فمن حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. اشتغل بعبادتك فأنت في زمن فاضل وفي مكان فاضل. المعتكف بين يدي ربه، الصائم، القائم، الراكع، الساجد، كل يدعو ربه. فسل ربك ما تريد من خير الدنيا والآخرة، وسل ربك الحفظ والأمن والأمان لهذا البلد، فإنه والله العظيم لا يمكن أن يتحقق هذا الاجتماع لولا فضل الله عز وجل ثم وجود هذا الأمن الذي نعايشه. فننتبه إلى هذه المعاني الكبيرة التي نحن بأمس الحاجة إلى ترسيخها في هذا الزمن. ثم أيضا أمر أخير أختم به: إذا كنا في سنوات مضت نتحدث عن الأحداث المحيطة بنا، اليوم نحن نتحدث عن الأحداث التي بين أيدينا، وقد حدث قبل يومين ما يبعد عنا بكيلومترات، فالأحداث إذا تلاحقنا، فلا بد أن نحدث توبة صادقة، ولا بد أن نحسن الرجوع إلى الله عز وجل. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أنت أيها الرجل مطالب بذلك، وكذلك المرأة. تستحضر المرأة قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة 5 وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. ويؤكد على النساء الحاضرات ومن يستمع إلينا، يؤكد على أمر مهم، وهو ما انتشر في الزمن الأخير مع هذه الأجهزة، والتي أصبحت بعض النساء وللأسف
تتباهى وتتبجح بنزع الحجاب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أصبحنا ننظر كأن الأمر أصبح عادة. كيف؟ هذه عبادة شرعية، والله عز وجل وجه الخطاب فقال: يا أيها النبي قل لمن؟ قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. كأن الأمر أصبح عند البعض أمرا اعتياديا، ولهذا تتناقل بعض الفتيات تلك المرأة وغيرها التي نزعت حجابها، وبعض الأزواج وللأسف والأولياء ذهبت الغيرة منه، يرى موليته كأن شيئا لم يحدث. فلنحدث توبة أيها المؤمنون ولنرجع إلى ربنا، فإن الأحداث لا بد أن تحرك فينا شيئا. والله عز وجل يقول: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. نسأل الله عز وجل أن يعيدنا إليه سبحانه وتعالى، وأن يتوب علينا وعليكم، وأن يصلح أحوال المسلمين، إنه على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم وعليك باليهود المعتدين والنصارى المحاربين والرافضة والحوثيين. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تبلغهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم عليك بمن بغى علينا، اللهم عليك بمن ظلمنا، اللهم عليك بمن آذانا. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين الأبرياء من بينهم سالمين يا رب العالمين. اللهم أدم على بلاد الحرمين أمنها وإيمانها وعزها ورخاها يا رب العالمين. اللهم من أرادنا أو أراد بلادنا أو أراد الإسلام والمسلمين بسوء، اللهم فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، وأدر عليه دائرة السوء، واجعله عبرة للمعتبرين، وأرنا فيه عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز، واكشفه لنا ومكننا منه يا رب العالمين. اللهم احفظنا بحفظك، واكلأنا برعايتك، واحرسنا بعينك التي لا تنام. اللهم احفظ ووفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده إلى كل خير، واصرف عنهما كل شر. اللهم أعن ولي عهدنا على أداء ما أسند إليه من مهام. اللهم كن له مؤيدا ونصيرا وظهيرا ومعينا. اللهم كن له مؤيدا ونصيرا وظهيرا ومعينا. اللهم أعنه ووفقه وسدده فيما يتخذ من قرارات، واحفظ به البلاد والعباد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه